بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم عن موضوع البيرتسس. طبعا موضوع البيرتسس يعني البيرتسس ممكن تصيب الأطفال، وتكون أعراضها very severe و very bad ومؤذية للطفل. لذلك الحمد لله أنه في فاكسين لها، لكن للأسف بعض الناس ما بيكون ماخذ الفاكسين مثلا أو ديلي بالفاكسين، فبالتالي بصير عندهم بيرتسس. والمشكلة مش انه في بعض الناس ما باخذ فاكسين، المشكلة انه الفاكسين اللي هو الدي تي بي او الدي تي اي بي مثلا بنعطى على عمر شهرين، بداية شهرين 4 6 مظبوط. فبالتالي المريض الطفل اللي عمره اقل من شهرين فهو اكيد يعني غير مغطى من الفاكسين، فبالتالي غالبا تيجي الحالات للأطفال اللي أقل من شهرين بصير في عندهم بيرتسس. طيب شو أعراض البيرتسس والدياجنوسيس والتريتمنت؟ هسه راح نجيها إن شاء الله. بداية العمر أحكي لك 10 month old child، المفروض 10 month old child يكون كفر بالفاكسين، فبالتالي ما يصير عنده بيرتسس. لكن delayed إنه immunization، هاي لحالها لما يحكي لك delayed immunization بدك تفكر بالأمراض اللي بالفاكسين. يعني إذا حكاك delayed بالimmunization عمره 10 شهور مثلا، ما راح يكون مثلا مش ماخذ الميزس، لأنه الميزس أصلا بتنعطى على 10 شهور مضبوط. ديليد بالإميونايزيشن مش ماخذ الفاكسينز اللي أقل من 10 شهور، يعني مش ماخذ الدي تي اي بي مثلا. بدك تفكر الدي تي اي بي، بدك تفكر الدفتيريا والتيتانوس والبيرتسس. فهون احنا قاعدين نحكي عن بيرتسس. بريزنت with paroxysmal cough. paroxysmal cough هي واحدة من الساينز للبيرتسس، لكن في شغلات أهم منها. the patient appear ill، هاي شغلة كثير مهمة، إنه حكينا البيرتسس سيئة جدا عند الأطفال، مؤذية بشكل يعني. and continuously cough. continuously cough برضو مميزة للبيرتسس، لأنه بيقح ورا بعض ورا بعض ورا بعض، بعدين inspiratory whooping، يصير عنده whooping cough. هاي السعال الديكي اللي هو بيضل يقح يقح يقح، بعدين قد ما قح بده يسحب نفس، مع النفس شو بصير؟ بصير عندك زي صوت الديك، لكن inspiration مع الانسبيريشن يعني inspiratory whooping. فنتيجة continuously cough through the examination the patient facial has facial petechiae conjunctival hemorrhage. طبعا انك تشوف conjunctival hemorrhage برضه من كثرة القحة اخشى بصير في عندك hemorrhage. بصير في عندك اشي ثاني اللي هو اسمه post-tussive emesis. post-tussive يعني بعد القحة، emesis after cough بصير في عندك vomiting. كيف او ليش؟ اي قحة بشكل شديد جدا مش شرط للبيرتسس، لما الطفل يضل يقح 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 اخر شيء بصير في عنده vomiting نتيجة الكف المتواصل هذا اللي صار عنده. طبعا الكوز للبيرتسس اللي هو البكتيريا اسمها بورتديلا بيرتسس من اسمها، وبتعمل لي مرض اسمه الووبينج كف. endemic very contagious aerosol droplets، ماشي very contagious. neither natural disease nor vaccination provide complete or lifelong immunity. يعني حتى المرضى اللي عندهم فاكسين، اللي ماخذين الفاكسين برضو لقدام يعني ما بمنع انه يصير عندهم بيرتسس. بالتالي ممكن انا انصاب بيرتسس لكن ما بتكون عندي الاعراض هاي كاملة، بتكون عندي اعراض اخف بكثير. لكن ما اقدر انقل المرض للطفل الصغير، والطفل الصغير بصير عنده الاعراض هاي. وهذا اللي بصير يعني تيجي الام عندها مثلا بتحكي وانا عندي respiratory tract infection، عندي flu like symptoms، بس الام عندها بس flu like symptoms، لكن ما اكيد ما تعرف انه عندها بيرتسس، بس لانها هي vaccinated ما راح تبين عليها الاعراض. لكن ابنها not vaccinated عمره اقل من شهرين فتصير عنده الاعراض. فما بعطي اللايف لونج immunity. ماشي. after age من 8 ل 15 سنة بتنتهي حماية الفاكسين. ماشي. فشو بصير عندك اللي عمره أكثر من 15 سنة؟ حكينا سب كلينيكال ري انفكشن. سب كلينيكال يعني فلو لايك سيمبتومز. كافينج يعني هذا أكثر شيء مميز. كافينج هو عند الادولسنت والادلت ار ميجر ريزرفوارز. كلينيكال برزنتيشن حكينا ووبينج كف. بيرتسس بيعمل ووبينج كف. ووبينج كف بدك تحفظ 3 شغلات، 3 فيسز. اول اشي في اشي اسمه كاترال فيس، وهذا الكاترال فيس بيكون عندك عادي يعني فلو لايك سيمبتومز، كولد لايك سيمبتومز. 2 ويكس طبعا بقعد هذا. ماشي. شو بصير؟ كولد لايك سيمبتومز، راينوريا، ممكن يصير عندك كونجكتيفال انجكشن وكف. ماشي. لكن هون الكونجكتيفال انجكشن مش نتيجة الكف الشديد، نتيجة الكولد لايك سيمبتومز يعني. ماشي. بعدين بصير عندك السيء اللي هو البروكسيزمال فيس.
paroxysmal phase من 2 ل 5 أسابيع increase to severe coughing paroxysm. inspiratory whoop حكينا ايش نتيجة القحة الشديدة أخشى بصير عندك whoop، قد ما يظل الطفل يقح بصير عنده conjunctival hemorrhage، بصير عنده facial petechiae، وبالأخير بصير عنده emesis بعد القحة بسموها post-acid emesis. هذا paroxysmal phase اللي بصير عند الووبينج كف. وبالأخير بتروح as a convalescent phase، وهو أقل أو أكثر أو يساوي 2 weeks of gradual resolution of كف. الكف بصير تروح شوي. بالنسبة للdiagnosis طبعا أول إشي بدك تهتم فيه إنه هو incomplete immunization، أو إنه less than 2 months، ماشي عمره أقل من شهرين، فأنت مش ماخذ المطعوم تاعه. هاي أول شغلة. طبعا الجولد ستاندرد إلها إنه PCR of nasopharyngeal aspirate 2 weeks after onset of cough or culture. يعني هون انك تعمل خلينا نحكي بالباروكسيزمال فيس حتى تلاقي يعني تعمل PCR وتكتشف انه هاي بيرتسس. بس طبعا يعني مش كل مكان بيقدروا يعملوا PCR. الشغلة الثالثة مهمة كثير انك تعمل CBC. شو راح يبين عندك؟ راح تلاقي WBCs مرتفعة، ماشي، لأنه عندك بكتيريال انفكشن. لكن على عكس البكتيريال انفكشن دائما تكون نيوتروفيلز هي مرتفعة، لكن هون تلاقيها يعني زي الفيرال بصير الليمفوسايتس هي بترتفع، لكن هون برضو سيفير انكريز بالليمفوسايت، فممكن تسميها absolute lymphocytosis. يعني تلاقي WBCs مرتفعة، وتقريبا خلينا نحكي 99% من WBCs كلها ايش؟ lymphocytes. فبالتالي هاي كثير يعني خلينا نحكي جاك بالأعراض هاي وكذا، يعني بدك تحكي يعني this is 99% pertussis، ماشي، إذا كان عنده lymphocytosis بالأعراض هاي طبعا. وتريتمنت طبعا التريتمنت للبيرتسس يعني بالimmunization chapter بحكي لك لازم أي شخص يأخذ DTaP 5 doses، زائد إنه لازم تعطيه بوستر للDTaP للأدوليسنس، حتى لو إنه ما كان مصاب ببيرتسس، وحتى لو كان انصاب بهالزمانات بالبيرتسس فلازم أنت تعطيه DTaP. شغلة ثانية supportive care، يعني ما بتقدر تعمل له هذاك الإشي يعني الطفل، لكن غالبا بدخل على ICU يعني الطفل البيرتس، لأنه very bad symptoms راح تصير عنده، لأنه البيرتس تعمل عندك إديمة، والإديمة راح تعمل لك مشاكل وتعمل لك اختناق للطفل. والطفل يعني إذا بتشوف يصح لك تشوف مريض عنده بيرتسس راح تشوف قديش هو increase secretions عنده، فبالتالي يظل كل شوية يختنق من السكريشنز ومش قادر يتنفس وكف، يعني سيء. always treat if suspected or confirmed، يعني حتى لو مش confirmed أعطي erythromycin for 14 days، ماشي. other macrolides with similar result، يعني ماشي. only بس هذول يعني حتى لو أنت عالجته ما راح يقل عندك يعني خلينا نحكي ما راح تريت أنت للحالة، لكن أنت بس only decrease the infectious period للpatient أو shorten the course of illness. Also treat all house members and any close contacts، لازم برضو تعالجهم، ماشي. هاي كثير مهم، يعني بدك تعتبر إنه هذا يعني خلينا نحكي إشي endemic، ولازم تعالج الجميع منه، فبالتالي لازم تعالج كمان أهل البيت، لازم تعالج close contacts اللي بصير عندك. هاي بالنسبة للبيرتسس. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.